اجي اختي نقول لك، انت اللي جالسة في الدار، انت اللي جالسة في الدار وما كرهتيش انت يكون عندك هاد الزين هذا في الدار. شفتيه؟ شفتي هاد الزين هذا؟ شفتيه؟ على لا، هاد الزين يقدر يكون عندك في الدار وفابور. عرفتي شنو هي فابور؟ والله حتى غتربحيه. بحالي انا ربحته فابور. هذا ال robot Thermomix داير 1499 اورو، 1.5 مليون عباد الله. راني ربحتها فابور، والله ما خلصت شي حاجه. اجي نشرح لك كيفاش غديري. هضروا معايا في الخاص وغنشرح لكم. وانت هذاك الراجل اللي ما كرهتيش تفرح مرتك وتدخلوا عليها للدار وتقام عليها فابور، حتى انت اجي نوريك، نشرح لكم هنا واقيلا ياكو، باش اللي كنتو مهتمين عاد دخلوا عندي ال privé. هذا الروبو هذا Thermomix، الشركة ديالهم كتعطيك واحد الروبو كتسلفو لك لمدة شهرين فابور، كتعطيه لك تخدموا به بالليل وبالنهار وتقدموه لل clients ديالكم والناس اللي كتعرفوا، ديروا به les ateliers وتوريوه الناس وتوريوه في les réseaux sociaux وتبارطاجيوه مع الناس وطيبوا به وكل شيء. كتستعملوه بالليل وبالنهار وفما كاين حتى شي حاجة في المقابل. اشنو هو اللي كيبغيو؟ هو انك تبيعوا اربعة المرات هاد Thermomix. كديروا des formations كيشرحوا لكم كلشي، جميع المعلومات. وانا انا راه هنا الاشاره، اي واحد بغى يخدم في هذه الخدمة يهضر معايا باش انا كندخلو معنا للشركة وكنبقى اي سؤال عنده انا كنجاوبو عليه. مهم نرجع لكم، ملي كتاخذوه لمدة شهرين كتبيعوا اربعة ديال المبيعات، كل مبيعه كتحسب لكم 375 اورو. الناس ديال فرنسا 375 euros par vente. يعني لالا الا بعتي ثلاثة كيتحسب ليك بحال بعتي 375 اورو في ثلاثه، ومن 1500 اورو كتبقى لك غير 375 اورو اللي كتخلصيها من جيبك. نعطيكم مثال اخر، بعتي جوج لالا، يعني 375 في 375 تتحسب 750 اورو. بعت جوج في الاخر ديال الشهر، بعت هادوك الجوج في الاخر ديال هذيك الشهرين، قلت انا اجي هذا الروبو اللي داير 1500 اورو وعجبني، شهرين وانا خدامه به وولفتو وما بقيتش بغيت يخرج من داري، غيتقام عليا ب 750 اورو. واش affaire ولا ماشي affaire؟ bien sûr affaire. كتنوضي كتخلصي الكماله ديال 750 اورو وكتاخدي الروبو ديالك. يعني الروبو اللي مقيوم ب 1500 اورو انت ولا مقيوم عليك غير ب 750 اورو. بغيتي يبقى عندك يبقى عندك، ما بغيتيش يبقى عندك عاودي فيه البيع، عاودي فيه البيع، عاودي فيه ديك الساعة البيع بالثمن اللي بغيتي. هذه حاجه. مثلا بعتي نتيا دوك جوج ديال الروبوات وربحتي فيهم 375 اورو كل روبو، وفي الاخر ما بغيتيهش، تترجعيه ليهم، ما يقولوا لك حتى شي حاجه. كتمشي عندهم تتقول لهم هاكو خوتي الامانة اللي عطيتوني الشهرين، رجعيها لهم واخا راكي مستعملاها، ما كيهمهمش، ما يقولوا لك حتى شي حاجة وترجعيها لهم. بغيتي تخليها عندك تتخليها عندك وتكملي لهم الخلاص. بعتي هذوك الربعه ما كتكملي حتى شي خلاص، وهما تيعاودوا يزيدوك الفلوس كيصيفطوهم لك في ال compte bancaire ديالك. وفكروا مزيان وراكم ما خاسرين والو، vous êtes pas perdants. في جميع الحالات، بعتو ما بعتوش راكم ما خاسرينش. يلا الناس اللي كيعجبهم ال challenge بحالي، والناس اللي واحلين في البز بحالي، والعيالات اللي ما قادرينش يخرجوا يخدموا وهادشي كامل، لا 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 واسيدي، اشنا هي احسن حاجه؟ هي من بعد ملي كتربح داك الروبو ديالك فابور، ملي كتذوقوا الحلاوة ديال هادشي ما كتبقاوش باغيين تحبسوا. عندكم الحق توليو خدامين مع الشركة بحالي، كتولي كتبيعوا للناس، واي vente درتوها مع شي حد عندكم فيها الربح كيدخل directement لل compte bancaire ديالكم. بلا ما نقول لكم على les cadeaux، على داكشي اللي تقدروا تستافدوا منه، السفريات و les hôtels وزيد وزيد وزيد. هادشي كامل كيديروه باش يحفزوا الناس باش يديروا اكثر عدد ديال المبيعات. ورمضان ما بقى ليه والو، والعرب ديال فرنسا كلهم كيبغيو يشريو الروبو لانه كنكونوا صايمين ومحتاجين العوين. هو كيطيب ليكم، هو كيطحن ليكم، هو كيعصر ليكم، هو كيقلي ليكم، هو كيعبر ليكم، هو كيدير كلشي. راه واخا نبقى نهضر راه ما غاداش نكمل لكم في هذا الفيديو. اللي مهتم وبغى يشريه مرحبا بكم، واللي مهتم بغى يخدم فيه حتى هو مرحبا بكم ويربح الروبو ديالو. يلا كلكم اجيو عندي الخاص.